علاش المنتخب الجزائري ما يلعبش بالقميص الاحمر؟ ممنوع. دير متابعه وتبعني. الجزائر في علمها عندها ثلاثة ألوان، الأخضر، الأحمر والأبيض. مسموح لك تلبسهم كلهم، حتى تقدر تلعب بلون غير قميصك بشرط موافقة النادي اللي راح تواجهه. الجزائر أشهر خصومها تونس والمغرب ومصر، كلهم يلعبوا بالقميص الأحمر. هذا الشيء اللي خلى المنتخب الجزائري يبتعد عن ارتداء هذا اللون رغم محاولته ارتداءه في كأس العالم 1986. لعبنا أمام إيرلندا الشمالية بالقميص الأحمر، حتى أمام مارسيليا في مباراة ودية عام 2002 لعبنا باللون الأحمر. ولكن بما أنه كل نادي حق له ارتداء لونين برك، حنا اشتهرنا باللون الأخضر والأبيض. عليها رعاة الملابس سواء أديداس ولا بيما يسمونا ديما قمصان بيضاء ولا خضراء. اديداس في 2019 سمونا قميص تاع تدريب احمر. في رايكم الاحمر يجي شباب علينا؟ عندي لك سؤال درك، علاش ممنوع اللاعبين يرتدوا رقم 0 في كرة القدم؟ جاوب في التعليقات، وفي الفيديو الجاي راح نشرح لكم علاش.